السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. فيديو اليوم راح نديرو gameplay على لعبة Valheim. Valheim خاوتي كاين بزاف ناس سمعوا بها، كاين اللي ما سمعش بها، كاين اللي يقدر يلعبها، كاين اللي ما يقدرش يلعبها. المهم حنا راح نديرو ال gameplay تاعنا. Le jeu خرج في le 2 فيفري 2021، في 2 فيفري 2021، من تطوير شركة Iron Gate ومن نشر Coffee Stain. المهم خاوتي كي تبدا لنا start تاعك عندك تكري ال personnage تاعك. راح نديرو شخصية جديدة بنعت لكم بك. عندكم femelle، mâle، تعرفوا عندك امورات، عندك لان تغير ال couleur تاعك، عندك دير الشعر منا، هاي تقدر تدول ال caractère تاعك، عندك اللحية، امورات، طا طا طا، ال couleur تاع الشعر تاع الاخر. دخل اسمك لهنا، السلام عليكم، عليكم السلام، تكادون تخش. درك انا واش عندي لكم اخواتي المختصر المفيد، parce que انا ال game لعبت فيها شوية ما ريكورديتش مع الدخلة، سما راح نعيط لكم les principes تاعها، سما الاساسيات تاع اللعبة. تتكا start، دير ال world تاعك، ما باليش انا juste بان نجربو بك start. هنا خاوتي راح يحكي لنا على l'histoire زعما واش كاين امورات. هي القصة كيما نقولوا حنا ماهيش حاجة ماش مفصلين فيها بزاف، surtout في الدخلة ماكش راح تفهم بزاف واش كاين. واصلا بعد يعني هي داخله في الديانات الاسكندنافية تاع حماديك وتاع الفايكينغ، وفيها واحد الخلوطات هكا. المهم خاوتي فيها امورات تسمى مش حاب نحكيهم لنا بزاف، mais مع كيما نقولوا حنا بالمختصر المفيد راح تقاتل على جال تاع داك الغراب هذاك تاعهم، هذاك ال god تاعهم هذاك اودن، راح تقاتل على جالو وخلاص. المهم سما كيما نقولوا حنا انت زعما بتحمي الارض وبتحمي ما باليش انا واش. هاي مع البداية كيما راكم تشوفوا راه زعما هو حيرميك في العالم هذا، زعما هو اللي كريا هذا العالم، فاهم؟ العالم هذا الداخل ناضو فيه كيما نقولوا حنا الاعداء تاعو زعما اللي نفاهم هذا شغل منفى تما، رماهم فيهم تما شغل بداو يقواو. Alors كي بداو يقواو سما كيما نقولوا حنا كيحس كيما نقولوا حنا بالخطر تاعهم، هيا بدا زعما بعثنا حنايا باه نروحو نفرزو الامور، راك فاهم كشاي. هادي راح يرمينا في البلاصة هادي. Voilà هذا هو زعما اودن هذا. عندك هادو الحجار هادو كل حجرة فيها boss تفايتيه، زعما دوك هما الاعداء القويين خلاص. كل ما تفايتي boss تهز شغل الراس تاعو ولا حاجة، مباليش انا حاجة، ما لعبتش بزاف انا juste لل boss الاول ولا دوك من بعدكم تشوف. تجي لهنا تعلقو، كي تعلقو يعطيك power كل مرة، واش يعطيك هذا؟ يعطيك power زيادة زيادة زي ما على باليش سما ماشي ما فايتيناش، فايتينا غير ال boss الاول. دوك تشوفوا دوك فاهمكم واش كاين. تاني ال game خاوتي فيها ال détails بزاف. هذا هو العالم كيما نقولوا حنا تاع الشجرة السفليه هذيك. المهم خلينا من ال détails هذاك تاع عندك فيها ال détails بزاف قلت لكم. سما كيما راكم تشوفوا دوكا مبلول، سما هذا البل هذا بعد wet، هو راه wet عنده كيما نقولوا حنا تاثير، اي حاجة عندها تاثير. كي تجي تبني بناية عندها قواعد، ما تبقاش تبني بك، فيها واحد ال détails بزاف بزاف. مع البداية خاوتي تكسر غير الحطب بكا حاجة خفيفة، واش دير بها؟ تكرافتي بها تكرافتي بها ال axe. لازمك تلقى تشوف تهز هادو، تهز الحطب. واش يعني لازمنا نلقاو حجره juste بان نعت لكم بكا خاوتي كيف تبدا الوحدة. هاي حجره voilà. Bon هنا عندك لهنا تكرافتي، عندك stone axe، هادي كيما نقولو حنا axe مطرقه، كيف نقولو هاي ال hammer هي المطرقة باه تبني هادي، باه تبني بها، وهادي باه تكسر بها. D'accord حنا واش ناقصنا؟ ناقصنا الحجر والحطب، ناقصنا الحجر والحطب، دوك ندبروهم ليه. انا كرافتينا ال hammer اخاوتي. ال hammer واش راح نديرو بها؟ راح تخليك انك تبني، فهمت؟ زيما هاك تهزها كيما هكا، تكا عليها بال droite، تكا bouton droite، تكا على اليمين وتروح لين تكرافتي. عندك هادي ال building، عندك هادي. اول حاجة لازمك تكون تبنيها، عندك ال workbench. ال workbench هذيك كيف تخدم؟ هاك لازمك تحطها هكا، voilà تحطها. bon كيما قلت لكم خاوتي، هاي الوحدة تحطها هكا، ريقلوها voilà. وش هي كيما راكم تشوفوها التري حمر هذاك اللي هي كاين، ها ولا هنا يبان ها التري حمر ساعات يولي بيض. هاد التري الحمر والبيض، هادي الدوايره كيما نقولوا حنا، ال cercle هاد الدائرة هادي هي المكان اللي تقدر تبني فيه. كون ما تكونش هادي ال workbench هادي كون نحطوها، لما تكونش اي بناية تجي تبنيها لازم تكون داخل، d'accord؟ voilà تسمى انا كي نجي نبني كون تجي الدائرة اي تقريبا هي هنا الدائرة، كون نخرج من الدائرة دي ما نقدرش نبني، لازمني نحط workbench خلاف هنا باش توسع لي المساحة ونبني هنا. المهم خاوتي هذا هو اللي كاين برك، سما حنا لكم واش راكم راح تشوفوا دركا. الباقي نحن نلعب مع الجماعة، راح تشوفوا direct، سما كيما نقولوا حنا ندخلوا direct في المفيد تاع ال game. سما انا درت لكم غير هذا الجزء برك، درت لكم غير الجزء هذا سجلته لكم برك باش تفهموا واش كاين في القصة، واش كاين، كيف راح بدينا، كيف هذا ما كان. هيا نخليكم مع ال gameplay، اتهلاو في رواحكم و لايكيو و partage والاشتراك اخوتي، الاشتراك. سي حسن لم الحطب معنا لاكي لم. زكي تفت في الاخر. اوه جبت لكم الصديق skeleton. نتحامو فيها شي يدير 21 damage. boom شنو الحجرة؟ مش سلاح هذا، مش سلاح. صح لم الحطب شاك تكثرها. No doctor, what the fuck? نيجي دقيقة. هاك. الحجر وحدهم والاخر حط واحد. الحطب حطو في الاول الهاك. دقيقة. الحطب حطو في الاول، ثم نلمو الحطب وحطهم من تما. الضباب تاخر هذا ماشي شو. هنا كبيرة هذه، شنديرو بها كبيرة هاكيا؟ كبيرة هذا خير. هذه ليا وبركة. هذيك complete وحدة ضربة وحدة وهنينا ربحنا والله. سرير. اح اح. خلص الحطب، راه نحتاطب ونمشي. يا اقفلها مقفولة. لا تقدر تحط فوق، تقدر تحط داخل. علاه ما قدرتش ندخل؟ ايه مشكل في الحجرة هذه والله. بنيونا هذاك ال workshop هذا. ندير لك حيطة. دير برك، دير في الكوانه، ديرو برك. يحشم. وش الهاك يعجبك اسمي؟ يا قرا اسمي، يقراه بصح قراه. قراه لنا بسموع. شكك مش شكك تكسر. ها هكا باك تكسر. او ما مش هكذا، خلي دوك نجيو نبني لكم والله. انا راح نبنيه صاير هاك. شكون كسرها باك؟ لا معليش نسقسيكم، شكون اللي كسرها اللي كانت هنا؟ اللي كانت هنا workshop، شكون اللي هذا اللي كان راح كسرها؟ ما فهمتش. انا لا ما واش الوجه درتو في الدار خرا. لازمنا هذه اصلا باه نديرو الرينجا. ما عاد خليها على روحك. ها خليها هنا، زيد بيدي وحده ليه normal. ما العبد يقدر بيدي. ودي البنية ما تجيش هكا. ياو هادو هات لي الحطب دوك نبني هذا. جوج غزالات، جوج غزالات. ايه كون تشوفوا الغزال قتلوهم، حاولوا قتلوهم. ما قتلش. نبداو les missions صح. Les missions. او يبلوريها. الحطب الابيض ما تقدرش تكسر واسما. شكون؟ يا ودي شوفوا كيما قالها النوطرة، نجيب لكم الحطب نتوما ديروا واش تحبوا. هات لي انا نبني، ما تخليش ذاك يبني يا ودي. شوف راني نحط انا في الاخر وهزو. نكره انا البنية الخرا. هات لي انا دوك نبنيها. في بالهم يقلق البنيان والله. ولا نشوفو فيديو نبنيو حاجة باهية. ديروا لنا بيت الشجرة. سما يومين ما فايتيناش ال boss. OK معليش داخله في l'ambiance. يلعب الهاكي يا الهاكي، شو راك تبني؟ شوف الكارثة اللي دايرها. شوف مش قادر نشقى. اسمع مش جبت لكم الحطب تخسروها. او يفكر كيما القدماء هذوك صح والله، يبني اشياء غريبة. ارفض اكبر architecture صعيب راح يبني. Shit قصات في وجهي. ديك اللي من 9 زكي الهوبيت من 9 4 عباد. هذه دار يا ودي الله تكفي. مسخرج تحط البلاصة تاع الاخر النار. راني درت النار صاي سرها. عييت اخاكي انا كان نخدم. اروح اللي يبرك. اروح تعبتوني. شو زكي اروح الله يستر. شو عاش اخويا فهمت بديها ما فهمتش. شكون اللي بيدي الدار كيما هكا ما فهمتش. ها صعيب تبيديها كي اودي الارض جيبوا لنا القادوم هذاك، واحد يحفر لنا بالقادوم هنا. اروح الجد عندي القادوم. يحفر شوف. اضرب هنا تحت. انا اسمع يرقدوا من بعد سهلة. ارقدوا اروح. صاي مليحة ارواح يا ودي زيد حفرها اكثر. تسكر الباب. سكر لنا الباب بالحفير. وين اللي تهبط الارض؟ عباك بلي راحوا لك لي مازال يطلع فيها. شو كيف قاعد يطلع فيها؟ خرب يقدر يطلع هكا. ممكن نهبط. اروح كفاية. ارقد شوف. لا طلع صح. ارقد برك. في حيقعد شكون يرقد في النص. وشعل النار. راه ترقد. شو ترى need ال roof. قول لي need ال roof. اصبر اصبر اصبر، دوك رجلك دوك ما تخافش. رقدوه بلا السقف. جاها شوية هذه تاع need ال roof والدنيا زادوا فيها. ارقد، خدم لك roof. او رجلك ارقد. spawn point set. يرقد. السلام عليكم. شكون راقدين كي وليت؟ هيا قصة قبل ما قصة ما قبل النوم. رقدين كل موسوسين والله. كل واحد على ظهره ما يتحركش خلاص. على فكرك فاهم وراك يا ربي معك. خليها بالك نديروها بلاصة نحطو فيها les box ولا فاهم شنو. خليها زكية. كنت نضمن هذاك الله كيحصل مع السقف والله. حربيه الله ديك عباك دوك تكره حياتك مع السقف اقسم بالله. دوك لا دوك تكره حياتك. شتا كتبان لي هادو الزوجة. مشكل باش تما او مشكل كي تجي زعما تلصقوا في بعضها ما تقدرش يبقى غير يتكسر لك. اي تزيد زوج تزيد وحده منها تبدا تتكسر بعد. تما ربي معاك. وين راكم نتوما؟ ودي فايتي ال boss ب 25 HP. cool صاحبي cool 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 cool. عندك درت لنا ال lag هذه الدار تاعك هذه. هذوك عشينا حنفايتي ال boss في الليل. راه نتلاقى منين الاخرين قبضوا على طرف الحمام. بصح what the fuck. يعني استنى هيا. لازم نقعدوا في اربعة باش يقتلوها باش نستنى فيكم باك باجي l'animation واحد ما يبكي لي يقول بديت بلا بيا. هذا ما كان فيها animation ياك شغل. انا قربت. وراه جيت الفلاش هذاك كيفاه تساكري فيه هنا. نسيت الريصان في الدار. مش من الريس تاع ريصان تاع حلوفه قصب. يخرج منها، يخرج من العدس. اوه شو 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 اخرج من باقي. تخرب بيا. تخلي شي كيس بالتريسيت. نضحيو بالنوطر باك مادام ما عندوش البوك. باغي شي خبي. ايمي شوية في الراس لا حبيت. شكون كيدي ايمي في الرجلين هذا شكون؟ هاكي زين. وشعلتو بالنار. شوف الله يدير ال damage النار. راح one shot انا. شعلتو. What the fuck. صبرت على وانا تعمر الدم. ولا يجي يعني يجي. عيط عليه فحل. جيت راك محضنو. باينة قاعدة تنقص طامينه. صبرت تعمر الدم. Okay. Shit. ياي. ولا هرب. ما يهربش. هرب تكتيكي يعيطولك. ضرب يديروا ما حبش يتعمر. Oh my God. لازمك الماكلة كاملة مش حيتعمر auto. يو شاطاني. دك بداو HP. وش ما ريسبونيش. ها جي مشي في la base. ايه حرام. هاي قدامنا الاخر قدامنا مش بعيد. ثاني ما تقدمش بزاف اصاحبي. اللي كندير في ال damage. تشرو. طاح النهار بعدا. هذاك راه كي جا ال boss باك زعما مدايرينها. فوربال هذا. الله ليهب. يا ريان ما عندي والو على بالك. بر ما تقتلوش صح. شحال يموت حتى كثير. زحل لو ضربه. راح يموت راح يموت. او مات. بوم. ايزي ايزي. انا كاش لوسه. اش من لوس؟ الاخر ما يلحقش. ما عطاوني والو. نزيدو نفايتيو. هيا وينكم؟ هيا وينكم مي؟ راني جاي اصبر. هيا وينكم مي؟ على واش راح تصير هضر؟ خرج بوصلة. يجي اودن يسلم علينا ويقول لنا كثر خيركم. جد درت يا بوي. What the fuck? راك تقرب سوق. بس كدر. اي اصبر اصبر صف واحد صف واحد كامل. اصبر اصبر دوك هنا نعرفوا كاين lag ولا ما كاينش. وقفوا صف واحد. صف واحد. Est-ce que jamais وقفوا والله. هاي 1 2 3. مش 1 2 3 واش غندير؟ غير بس بطرة مش غير تسقط. عاد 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 ريقل والله كي دير جهة تاع العكس. هاي يلا كوشي. هاي 1 2 3. هاي النطرة. اي اي تعرف سمعكم بعد ولا؟ واحد سبعي ما احسن. راح ميدو. وي احسبها ميدو. لاسي لاسي وش هي الله؟ يا ارجع ارجع. نزلوا باك العكس. اكتيفي والباور تكون اوكي. عباك شي الباور تاعو نفارميو باك الطبلي هنا. مليحة مليحة.